ما قلتش لك والله الملك 10 11 خير بلاد عجبني. ثم شياب قدم يجوا يوسعوا بالك، تيجوا من بلاصة بعيدة زي انا بالخرب انا. لكن الناس واحد لا يعرف واحد ما يعرف. كل عشية في رمضان، كل عشية في رمضان، كل عشية يجوا تمنين ومش رمضان يجوا عند الصابعه. لما تو في رمضان يجوا بنت سيدي الناس توسع بالها هاك تشوف واحد هاك تسمع كيفاش يضحك يوصل الليبي. عنده الحق قال لك هذايا قالوا هزوا. هذه هواية من الهلالية ورا ومن السحابة لعبوه وعقبة للفراشيش ولا الهمامه ولا الجريديه. توا في تونس وكل وين تمشي تلقى الخرب، وين ما تلقاش المعاش وتلقى الخرب. من الخدمة ما تلقاش وتلقى الخرب. هاو ثبت وتفرج. هاو الشايب هذا بينه وبين البقعة ثم 2 كيلومتر وجا لك العين يتكابى باش يروح. وزيد شوف الجماعة الاخرين واش يقولون. غلب غلب. يحط هذه من الكبير للصغير وهوايه. فهمني ولا لا؟ هواية، كل واحد وش هواه وصنعه. هواية من الهوايات. هاوريك فوق منه، هاوريك هاو ما شافوش. تراثهم الشياب الكبار ما عندهمش هواية، هذيك هي هويتهم. بكري علي قلت قبل علي هبطت وما شافها حد محبوب قال بيدك خرب ولعب في السد. شنو معناتها الخرب؟ خرب وسد على صاحبه ما عادش يقد يمشي بالخرب. خرب ولعب في السد ومجبودها لوحاته. قال لا اله الا الله والدود مات. كانت ناس تكتب حكماء بكري يحاجوا هذاك هو بعد. ارجع يرجع يمشي.